هانتو البنات اللي باغيين يربحوا الذهب، انا خديت دابا الدانون اصيل، جربت انا كما جربوا الناس في التيك توك، في الفيسبوك، في بزاف المواقع. انا درت ال pile ديال التليفون على دانون، غنشوفوا. بلاتي يا ماما، ديري هذاك اللي بان لينا مزيان. واخا، هذا شتو ما بان ليا والو. شوفي في الاخر. هذا اللي بان. حنا جبنا دابا اربعه نجربوها. لا، مازال، هبطي مزيان، هبطي مزيان، غادي بس. غادي يبان لينا الحرف هنا، كيبان ليا هنا، ها هي كتبان ليا بحال اللام هنا، شتي؟ ها هي كتبان لينا اللام. ها. وريك فين؟ ها هي الوسط كتبان اللام، شوفي مزيان. هنا كتبان اللام، ياك؟ اه، ديري هذيك اخرى. هنا بان ليا بحال مكتوبة هنايا. لا لا، هذه ما فيها والو. غنشوفوا دابا، حنا جربنا ال pile ديال التليفون كما جربوا بزاف ديال الناس. شوفوا، كيبان لي انا في هذه العلبة كيبان لي حرف اللام. وباش تقراوها ديروا مراية بحال هكا. ديريها نشوف. هاي تبان لكم هنا حرف اللام مزيان. فين هي بانت لك؟ المرايه، في المرايه، صوري المرايه، هاي. باينه، انا بانت ليا. وفي العلبة الاخرى كيبان ليا ما كاينش واقيلا. هادشي كاينه هادي. كيبان ليا كتبه، يعني غادي تكون كتبه وتقرايها بحال هكا، حدوكا، مكتوبة حدوكا. يعني ما فيها والو. منين فيها حدوكا يعني ما فيها والو. مكتوبة بانت في المرايه. شوفوا الفكرة زوينه، انا عندي بعدك واحد الفكرة حصرية داتها لي اختي، هي دات لي المرايه وراتكم لعبه اخرى زوينه، ديروها، شاركوها وتعرفوا. يلا شفتوا. السلام عليكم حبيباتي الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير نتوما وعائلتكم كاملين داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم واحد الفيديو مميز بزاف اللي كيدويو على هاد الدانون ديال الذهبي اللي غتربحي واحد الكاس ديال الذهب. راه كلشي كيمشي، عرفتي؟ راني يلا لقيتوني، يلا جيت لابسه بحال هكا، يلا جيت من مرجان ماركت، عرفتي شنو نقول لك؟ الدنيا عامرة، جيت للثلاجه، كلشي كيقلب على هاد الدانون وكلشي كيدير هذيك الفكرة ديال اللي غادي نشاركها معكم ان شاء الله باش تعرفوا الحروف. عرفتي شنو نقول لكم؟ راه الطريقة زوينة زوينة. جبت 8 العلب اللي جبتهم وغنجربهم معكم، غادي تشوفوا ان شاء الله، وغادي تشوفوا واحد الطريقة زوينة زوينة باش تجمعوا الحروف وتربحوا واحد الكاس ديال الذهب. علاش لا؟ كنا متحمسين باش نربحوا هاد الكاس ديال الذهب. تبارك الله، راه نتبعوا معايا هاد الفيديو لان هاد الفيديو مفيد جدا لكم ان شاء الله. ما تنساوش حبيباتي ال like للفيديو وال partage باش كلشي يستافد باذن الله. البنات، انا شريت دابا هاد دانون ديال الاصيل اللي كيقول لك فيه الربحه الربحه. انا قلت نجرب السويتي ديالي ان شاء الله ونقول لكم كيفاش خديت انايا الطريقة باش كنت شفت الطريقة في التيك توك كيفاش كيعرفوا الحروف غير قبل ما تاخذي دانون. غادي نشوفي، غنجربو، غنطفي الضو وغادي نوريكم. طفي الضو ماما معاك، صافي. انا غنديرو ال pile ديال التليفون. ديرها ماما pile هنايا، نشوفوا هاد العلاب بجوج وغادي نشوف. هانتوما غتركزوا معايا، كتشوفوا ال pile هنا كيبان لك واحد الحرف، ها هو، شفتوه؟ قربوا مزيان، قربي مزيان ماما باش يشوفوا معنا الناس. ها هو كيبان لكم الحرف. الف. كيبان ليا هنا حرف. الف وهمزة فوق منه. انا بان ليا الف واضحة. شوفوا نتوما مزيان، شفتوا هاد الطريقة ديال ال pile جاتني انايا طريقه مزيانه. ديري هنايا، ديري العلبة. هاي شوفي كتبان. هاي كتبان مزيان واضحة، شفتوا؟ ديري العلبة الثانية، شوفوا شنو فيها. هذه هي الف، ولكن ما بانش كاينه الف. لا، بانت لي الف، ها هي بانت لي الف، حتى هي الف. هكذا انا الف بحال يقول لك حظك سعيد. لا، بانت لي الف. واخا. وهمزة. واخا نشوفوا هنايا هذه. شوفوا الثانية. العلبات الاخرين. هذه الشيء دايرة صاد، هذه. دي صاد. تنبت لي دايرة. صاد. صاد. كتبان صاد. سيري العلبة اللي حداها. هذه حتى هي صاد. ها هي كتبان دايرة، شتيها؟ تبان صاد. هذه دوكا هاد العلب بجوج صاد صاد، وهذه الف الف. وملي غنحلوهم غادي نكتشفوا شنو كاين. غنشوفوا واش بصح قبل ما نحلوهم تنشوفوهم، حيت بعض الخطرات كيكذبوا يقول لك لا راه صورهم هما خاويين، لا راه هما مسدودين، هما كما جبناهم باقي. لا، ديري. هزي، هاو، هزي. هاي. ها هي باقي مسدودين، ها. كفيهم. ها انت، ها. كفيهم على ظهرهم، كفيهم على وجههم، هاكاك، ها هما باقي مسدودين. ها انت مسدودين. مسدودين. حنا قلنا نجربوا بحالنا باقيين بحال الناس. عامرين، باقيين كلشي. يلا قلبيهم. بحالنا بحال الناس نجربوهم. قلبيهم. ونشوفوا. عاد نحلو وحده بوحده. صافي. وحده وحده. دوكا صافي، دوكا غنشعلو الضوء ونديرو. نحلوهم، نشوفوا التوقعات ديالنا صحيحه ولا لا. بسم الله بسم الله. انا غنحل هاد اللي فشت فيهم الف، نحلو تتشوفوا قدامكم. كما قلت لك انا، قلت لك دور دور يشوفوا الكاميرا، دور دور. قلت لك بان لي دور دور الكاميرا باش يشوفوا الناس. انا غندورها، دوري هنا انت. هاي تاني بانت لي، اش قلت لك؟ راه بانت لي. جرب حظك، جرب حظك. يلا شوفي شوفي حداها، شوف الثانية. قلت لك راه بانت لي دابا حتى مربوطة، ملي كتبين حتى مربوطة كنعرف راه حظك مرة. او merde بشوية بس. نتكيسو على الوراق. ديرينا شنو نحتفظو به في الثلاجة. ضروري خاص يبقى الغطاء مزيان. هاي الف الف، هاي الف. شوفي باش يشوفوا الكاميرا. هاي الف، دوري من هنا، دوري دوري العلبة كاملة. ها هو الف كما قالت ماما، توقعت وانا توقعت حيت ملي كتبان لك تا مربوطة كتعرفيها راه حظك. توقعت بجوجهم الف، هاد الساعة لقيت وحده فيها حظك والاخرى فيها الف. الف ها نشوفوا اللي توقعنا فيهم صاد صاد. واش هذه اللي بانت لي صاد صاد. ما عرفت. نشوف حتى هي غادي قطعي قطعي. شوفوا يلا نقولوا بسم الله بسم الله. لا الغطاء باش الا كان فيه الربح حتى هو خاصك تعطيه للشركة، خاصك تشركيه باش كنحافظوا عليه بشوية. بشوية ما نزربوش بحال normal كنديرو في الكيك. صاد. هاي هيك هي اللي توقعتيها، هذه هي توقعتها صاد. هات هاي هاي الصاد، هاي الصاد البنات. دابا نشوفوا بقات لنا علبة اخرى اخيرة هي توقعتي فيها ماما الصاد. توقعت فيها الصاد. صاد. كما توقعنا الثانية حتى هي يا هاي صاد. هاي صاد. دابا عندنا شحال؟ دابا عندنا جوج صادات والف صافي وحده. هذا جوج صادات. هاي غتهز قلت لي من هاد الجن جوج صادات وكاين الف. هاي الف. وهادي حظك، هادي اللي دايرة، هادي اللي مكتوبة صافي اللي حظك. جرب حظك مرة اخرى. هادي كتبان لكم ملي كديروا ال pile كتبان تا مربوطة. انا بانت لي تا مربوطة تعرفوها صافي راه جرب حظك مرة اخرى. بانت لي تا مربوطة من الاول، قلت لها ماما هي كتبان ليها بحال الالف هي اللي يعني. وهاد التوقعات اللي كنا شفناهم هما صحيح صافي. هادو هما هي الطريقة اللي كيديروها الناس باش كيربحوا. غنشوفوا دابا حنا جربنا ال pile ديال التليفون كما جربوا بزاف ديال الناس. شوفوا كيبان لي انا في هاد العلبة كيبان لي حرف اللام، وباش تقراوها ديروا مراية بحال هكا، ديريها نشوف. هاي تبان لكم هنا حرف اللام مزيان. فين هي بانت لك؟ المراية، في المراية صوري المراية. هاي هاي باينة، انا بانت ليا. وفي العلبة الاخرى كيبان ليا ما كاينش واقيلا. هادشي كاينه، هادي كيبان ليا كتبه، يعني غادي تكون كتبه وتقرايها بحال هكا حظوك، مكتوبة حظوك، يعني ما فيها والو. يعني فيها حظوك يعني ما فيها والو. مكتوبة بانت في المراية. شوفوا الفكرة زوينة، انا عندي بعدك واحد الفكرة حصرية داتها لي اختي. هي دات لي المراية وراتكم لعبه اخرى زوينة، ديروها شاركوها وتعرفوا. يلا شفتوا وبارطاجيو. دابا غنحلوها باش تشوف. يلا دابا نشوفوا نحلو من اللام. يلا شوفوا اللي قلنا فيها اللام نشوفوها. يلا بسم الله. هاي هاي كما قلنا اللام. حليها كاملة. لا صافي صافي اللام صافي. نشوفوا هذيك. يعني راه فكرة زوينة. شوفوا الثانية اللي كنا كشفنا حظك وقريناها. جرب حظك. بديتي دور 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 باش يشوفوا الكتبة، دوريها. هاهي جرب حظك مرة اخرى. يعني شتي دابا هي انا بان ليا تالاخرين فيهم وقيلا جرب. لا ماشي هكا ماما. دابا هي كل علبة فيها حرف والاخرى ما فيهاش، كيكونوا ملاصقين. شوف الاخرين، شوفي. لا هاتي بلا ما نحلوهم، نجربوا هاجي. قربي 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 ليا. حنا عرفنا. قربي ليا هادي، حنا نجربوا ثاني هادي نفس الطريقة. هادي بانت، هادي جرب حظك بانت مرة اخرى. سيري الاخرى. هادي ما بانت ليا فيها حتى حرف. هادي بان ليا غيكون فيها حرف هادي، لانها ديري المراية، ديري المراية. شوف الصاد. بان لي ديري المراية. بان ليا كل وحده فيها مختلف على الاخرى. لا ما كاينش فيها حتى حرف انا. يلا حلي وشوفي. حلي هادي حلي سبع نشوف. حرف. حلي نشوف. حلي وشوفي. حلو هادي اللي ما بان فينا فيها ماما حتى مش حرف. غادي تضرب. هادي ما بان لها حتى حرف ونحلوها. ها حلي بسم الله. اجمع واربح كأس الذهب. ها كاينه. نشوف. الصاد. صاد. دوري، تبارك. دوري. دوري دوري باش يشوفوا صاد. الكاميرا. ديري الصاد. لقينا اللام ولقينا الصاد. الحمد لله. هادي حدوك. هادي غتكون حدوك. انا بان ليا كل وحده شتي كيعطيكم معاه حرف حرف. المهم حنا دابا ربحنا جوج حروف. هادو ملاصقين بعضي، وحده حرف وحده حدوكه. هادشي اللي كاين. حبيباتي كنت خديت 4 العلاب وهنا 4 العلاب، يعني 8 العلاب. بالنسبه هاد اللي شاركت معكم في العلب الاولى، لقيت واحد العلبة فيها جرب حظك مرة اخرى، فيها حرف الصاد، فيها حرف الالف وحرف الصاد. وهنايا 4 العلب اخرى فيها جرب حظك مرة اخرى وفيها الصاد واللام وجرب حظك مرات اخرى. هذه اللي خدتها ماما وانا اللي خديتها انايا واحد باش نجمعوا ان شاء الله. شنو لقينا في هاد الحروف كما كتشوفوا؟ نجمعوا دابا كلمة اصيل. دابا يا كلمة اصيل غادي نجيبوا الالف، ها هو. شنو خاصنا دابا؟ يا كيف كتشوفوا راه خاصنا الياء، ها هي اصيل. خاصنا دابا الياء هنايا ونكملوا ونربحوا كاس ديال الذهب. ها انتم كتشوفوا عندنا الصاد، ها هي عندنا الصاد مكررة. البنات اللي كيقلبوا على الصاد تبادل معاهم، نعطيهم انايا الصاد وهما يعطوني الياء. ها انتم ناقصني انا الياء. واللي كيجمع دابا هي الحروف ديال دانون يقول لي اشنو الحرف اللي ناقص ليكم، ونشاركوا مع بعضياتنا. علاش لا نعطيو الحرف كل واحد اللي خاصو حرف. المهم انا كتشوفوا الحروف اللي عندي مكررة هو الحرف الصاد، عندي جوج وانا خاصني الياء. صافي هذه هي. وكما وريتكم في الطريقة، ملي كيبان لكم في البيل هاد مربوطة كتعرفها جرب حظك مرة اخرى. وبالنسبة للمرجان ماركت وكلشي الاسواق الممتازة كيكون عندهم ديك الاضاءة مجهده، ما غاديش يبان لكم مزيان. خاصكم ضروري البنات اللي كدير الفوله تغطي راسها مزيان وتقلب او دير على طريقتي انايا. كناخذ 4 العلاب كناخذ منهم جوج لاصقين و4 اخرين كناخذ منهم جوج لاصقين وكنجرب حظي. وهذا هو الفيديو. نتمنى like للفيديو وال partage باش كلشي يستافد اللي كي مهتم بهذا الامر ان شاء الله. ورمضان مبارك سعيد. تحياتي لكم، سلام عليكم.